مهم جدا انك تبارك للمغرب على الانجاز التاريخي اللي حققوه بالفوز ببطولة العالم للشباب تحت 20 سنة. الفريق اللي هيشارك في الدورة الأولمبية اللي جاية، ومن ثم في كأس العالم 2030 اللي هتلعب فيه المغرب. ناس بتخطط، ناس عندها هدف، ناس بتبني كل يوم على قواعد ثابته ومتينه. مفيش شغل عشوائي، مفيش فهلوه، مفيش تصريحات فاضيه بكلام اجوف. عشان كده امر طبيعي ان النهارده الكره المغربيه لو عدينا انجازاتها منذ تولى فوزي لقشح رئاسه الاتحاد المغربي في 2014، يعني مش هنلاقي وقت عشان نعد الانجازات. ناس بتفوز ببطولة العالم وبتطيح بالقوى العظمى في العالم. أطاحوا بأسبانيا والبرازيل في الدور الأول، ثم أطاحوا بفرنسا، أطاحوا في الفاينل بالأرجنتين. في السكة كده خدوا كوريا، يعني عشان تكون محطة لعبور للدور قبل النهائي. ما حصلش قبل كده إن أفضل 2 لاعيبة في البطولة يطلعوا من دولة واحدة، من المغرب. يعني ياسر الزبيري الهداف، وعثمان معمى. عثمان افضل لاعب في العالم، وياسر تاني افضل لاعب في العالم. التالت بقى حاجه كده اي كلام، يعني الارجنتيني ميلتون ديلجادو، حاجه مش طبيعيه. المدرب وطني محمد وهبي، تولى المسؤوليه من 3 سنوات. الوصول للفاينل مشروع مغربي، الدولة كلها بترعاه. مشروع أكاديميات برعاية الملك، خطط وبرامج حطها فوزي لقشع، مسابقات، لوائح، قوانين، نظام. مفيش حاجة ماشية كده بلموطي. يعني الناس دي بتجني ثمار مشروع الدولة قايمة عليه من خلال صناعة. انت سيادتك فين؟ شغل اتحاد الكرة فين؟ سياسة الكرة ايه؟ مسابقات رايحة فين؟ المنتخبات، الناشئين والشباب ايه؟ بقينا نبص النهارده على مجرد تأهل كأس العالم ان ده انجاز كبير. كنا بنحلم ان اسامه نبيه يعني يتزحزح، ما فيش حاجه خالص. نتائج المنتخبات يعني بعافيه شويه ممكن تتأهل، لكن هنعمل ايه في كأس العالم؟ هو ده لازم يكون له التخطيط. اعتقد ان احنا فوز المغرب بكأس العالم مش مجرد خبر احنا بنقوله ونعدي عليه ونمشي. ده انت لازم سيادتك تقف امام هذا الخبر وانت بتبارك للمغرب. لازم كمان تشوف الناس دي عملت ايه. احنا مشغولين بالهيافه، بالكلام السطحي، بالخناقات اللي بالي بالك، بالصفقات الجماهيريه اللي هي مش عارف ايه، حاجات كده دايما شغالين بيها. الترند اللي جاي عن طريق السخافه او التلقيح، مش الترند انك تنفرد. اعتقد انه المغرب النهارده عملت ترند كبير قوي قوي، بس ترند حقيقي، في مصداقيه، في شغل، في قيم، في رساله بتتصدر. المغرب النهارده الاعلام العالمي كله، ما هو ده الترند بقى. ممكن ناس تانية تبص على الترند من الباب الخلفي، انها تديك في بالي بالك، انك تسطح، انك تالف، انك تفبرك. خبر فوز المغرب بكاس العالم مهم جدا انك تقف قدامه عشان تدرس وتشوف وتتعلم، عشان يجي يوم تحس ان انت فعلا ماشي على ارض صلبة، ماشي من خلال طريق طويل يوصل في النهاية ان انت تبقى حاجة. لكن كده ولا حاجة، مش هقول بقى جاتنا في حسن الهباب، لكن نقول يلا بينا. شكرا لحضراتكم.